ما اول مرة تجي. نعم. السلام عليكم، انا باش يحاولنا سينما. تبارك الله، ال4 ايام تعدوا تبارك الله، معناها فهمت معناها وتعدى احسن ما يرى. احنا عندنا معناها شباب معناها ضايع شوية، كي يجي يتلهي معناها في معناها السينما كايا برشا حاجات اللي بعد عليها مخدرات، حاجة معناها الشباب تاعنا كالسياس وتلهي بحاجة معناها في السينما، ما تلهيش بحاجة اخرى معناها كهامله معناها حاجات اخرى. مبادرة محلاها على الاخر، راك ترى في الناس ما عندها قالقة لهنا، ما عندهاش باش ترفع على رواحها، وهذه الأكثرية normalement للشباب. أنت تعرف شباب ماهوش يخدم ماهوش يقرأ، لازم ديما يكثروا معناتها ملي l'activité معناتها للشباب بصفة عامة، وأجواء محلاها على الآخر، وديما أحلى حي تضامن. حاجة normale، حاجة très très bien والله، فيها الجو، فيها صلي على النبي باهية. ماذا بينا كل عام يجاونا، ماذا بيكم حتى كل جمعتين يجاونا. ماذا بيه الشباب حي التضامن تعملوا لهم، هاو عندهم هنا دار الثقافة ودار الشباب ودار الدنيا الكل، هما حاجات أخرى يعني باهية باش يكون معناها يكبر مشروعهم ويعملوا في عوض اللي باش يفسدوا ويعملوا يمشيو يتلهوا في المشروع هذاك، يتلهوا باش يحطوا خيوط ريوسهم. أخي الجو اللي تلقى الزهو والتربلة تبدلوا باش قالب تعب خويا الحين.